بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صلى الله على النبي محمد صلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآله ألف مرة. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد للنبي الأمي وعلى آل محمد. صلى الله على النبي محمد صلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآله ألف مرة. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد للنبي الأمي وعلى آل محمد. صلى الله على النبي محمد صلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآله ألف مرة. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد للنبي الأمي وعلى آل محمد.